سلام les filles، كراكم؟ ça va؟ ça fait longtemps ما درت لكمش vidéo. Voilà، نوريكم غادي نديرو كاطو في Thermomix. نوريكم، voilà، ma nièce يدير في الاخر هادو les brochettes تاع 13، دير عليه نوتيلا. Voilà، نوريكم la table à peu près هكا، بعد نوريكم à la fin. Voilà، voilà، درنا هذه، يا ربي قولي لي، هذه زروديه، des carottes، فلفل، هادو les mini، كسمو خالتي هادو les mini؟ Mini burgers. وهادو les hamburgers ب les pommes de terre، كاين الزيتون، هذه قولي لي التشينه قطعناها ودرنا فوقها القرفه، هذا المسمن، les macarons، بعد نزيدو. Voilà، لكم ال jardin. Voilà، غادي ياكلو هنا. Voilà، فيه البغرير، فيه البغرير نديرو نعسلوه. Voilà، نوريكم غير بالعقل بالعقل. Thermomix. Oui les filles، غادي نوريكم، غادي نديرو fondant chocolat. Voilà، نبداو. Il y a 170 de sucre poudre. دبر راسك، بغيتي ديري سكر glacé ولا سكر normal. Voilà، voilà، 170 sucre en poudre. Voilà، encore 173، معليش. 110. ايوا. الزبده، الزبده، ال beurre، الزبده 170 pareil. Fondant chocolat. هاونا الاخر، ال plat اللي غادي نديرو فيه، نعاودو نديرو 270 chocolat noir. Voilà، راه يدور. Oui les filles، voilà، نعاودو نزيدو 55 grammes de farine، 55 grammes de farine. Voilà، هاي وينه. Voilà، شوفوها. Voilà، وربعة تاع بيضات، ربعة تاع البيضات. Voilà، راهي la pâte راهي وجدت. مثلا مثلا. Voilà. نوريكم الدار. Ça c'est، je suis chez ma nièce. Voilà, c'est magnifique. C'est un duplex فوق. C'est grand. هنايا salle de bain، هنايا الدخلة. شوفو c'est magnifique. Voilà les filles، الا شفتو الفيديو ديروا j'aime، ديروا abonner، وان شاء الله في فيلم في فيديو ان شاء الله جديد. Ne parle là, c'est calme. اقعدي نور، اقعدي. اقعدي لا غير قعدي. ولا غير تقعدي. هيا الصحة، روحي اقعدي. لا لا، كاش نهار نعرفكم، انا عندي ان شاء الله. Les filles، السلام عليكم، كي راكم؟ راكم بخير؟ Voilà، راكم مع نور vlog. Voilà، راني في داري، قلت نصور لكم الدار et tout كيفاش راها، ونصورها لكم بعد كيفاش من بعد راهي مرونة مرونة مرونه. راني مع la vaisselle، راني مع الطياب. Voilà، درت راني نقلي في الاخر، هذا الدنجال راني نقلي فيه. Voilà، شوفوا، قليت الفلفل، voilà، ودرت شوية تاع برغل، درت شوية تاع برغل، voilà، ودرت شوية تاع بطاطا راهي تفور، راهي تفور. Voilà، نوريكم الدار تاعي. Voilà، عاودت الكوزينه. المهم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Voilà، هاي هي الكل الاخر، كوزينه منا، النوم منا، الصالون، ومنا عندي هذا ال petit coin، حاشاكم، درت هذه الاخر تاع ندير فيهم les chaussures. Voilà، وكل خطره نوريكم حاجه. Voilà، الدار تاعي، هذه هي الدار، كل خطره نوريكم حاجه. المهم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير حباباتي. Voilà، اللي ما شافتش الفيديو دير j'aime، واللي جديده، اللي ما شافتش الفيديو تدخل ودير j'aime. Voilà، غادي نقلع الاخر، هذا الدنجال aubergine. Voilà، حركتها les filles، شوف. Voilà، نزيد هادو الحبات اللي بقاو ونغطيهم. اش غادي نقول لكم les filles؟ Voilà، نكمل الحشا وقعدوا معايا. Voilà les filles، غادي نقلي واحد تاع الاخر، كندير جوج عليهم. ندير شوية تاع ملح. شوية تاع ملح هنا في الجنة. غادي الحشا كيفاش راه. Voilà les filles، هذه هي l'assiette. Voilà، نوريها لكم. درت معها شوية تاع خبز، عندي الماء، والحمد لله يا ربي. المهم قولوا لي، ديروا abonner اللي جا جديد. شوفوا la vaisselle catastrophe، كلشي ندخلها هنا في la machine، ندخلها في la machine نعمرها. Voilà، نوريكم كاع، كلشي راه مرون. Les filles، درت كلشي في la vaisselle، نديرها dans l'attente. لازم نشري ال sel parce que la machine راه خاصها ال sel. Voilà les filles، غادي نوريكم حاجه. هذا الحسن الحر، عندي الحسن الحر، كاين هذا النافع، وهذا حبة الحلاوه، عندي هذا الزنجبيل، عندي شوية تاع ان شاء الله للعيد ندير شوية تاع الاخر، قولوا لي الكعك، كعك الوجدي نديره ان شاء الله، نديره معكم ونوريكم كيفاش جا. D'accord، voilà هادو هما، بالك نديرها اليوم ان شاء الله. Les filles، voilà نوريكم هذا ال produit داستي، شريته من H Market. Voilà مليح هذا ال produit bébé، هايل هايل هايل. Voilà وهذه شريتها من اكسيون، راني نغسل في la plaquette هذه. Voilà les filles، غسلت la plaque، voilà رجعت كاع الماعن بلايصهم. هذا ال coin تاع القهوه. Voilà الى عجبكم الفيديو ديروا j'aime، ديروا abonner، وقولوا لي si c'est propre ولا لا. Voilà les filles، هادو كاع الاخر الماكلة اللي درتها في des boîtes. Pardon les filles، normalement هذا رجع لبلاصته، هذاك ال produit اللي قلت لكم عليه. Les filles، هذه هي ال salle de bain. Voilà voilà هذه هي la chambre تاع ولدي. Voilà les filles، نشرت هذا القش، شرته دروك. شوف عندها كانوا عندي un balcon صغير، بالكون تاعي. Voilà نشرت فيه القش. نوريكم هذا ال parking. قولوا لي les filles الا عجبتكم داري. Voilà صغير، c'est petit. هذا البيرو تاعه. ديروا abonner، ديروا j'aime. Voilà وفي فيديو اخر ان شاء الله. À très très bientôt.